السلام عليكم. كي درتو خوتي وخواتاتي وجيراني وصحاباتي؟ كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. انا غادي نديرو بالشيفلور، لحقاش الشيفلور ما تياكلوش الوليدات، ولكن بهذه الطريقة غادي ياكلوه. ها نتوما معنا الشيفلور غادي نردوه يتسلق، ها هو طبيعة الحال. ها نتوما غادي نردوه يتسلق، حيت اكثرية الوليدات ما تياكلوش، ولكن غادي ياكلوه بهذه الطريقة هذه. ها نتوما غادي نردو هاد الشيفلور يتسلق، ومني يتسلق ان شاء الله غادي نتلاقاو نوريكم كي غنديروا له. ها نتوما ندير له شوية الملحة، ها نتوما دابا غادي نردو يتسلق، وها نتوما معنا ها هو كيتسلق. طبعا معنا المكونات الاخرى اللي غادي يدار معاها. ها نتوما عندي هنا الحمص، ها هو، ها نتوما ها هو الحمص مغسول ناضي، ها هو. عندنا البصله ها هي، البصله ها هي، ها نتوما. عندنا حبات مطيشه ها هي، عندنا التوابل، شوية ديال البزار، شوية ديال السكينجبير، شوية ديال الشاونيه، شوية ديال الكمون، شوية نتاع خرقوم. ها هما واضح الفيديو شارح راسو فيديو. وعندنا نص كاس ديال الزيت، هاي عندك بلديه، عندك رومية اللي كان، ها هي، ها هو واخا. ودابا غادي نديرو شرموله، ها هي فيها الثومه، قزبور، معدنوس، كلشي. ها هي، ها انتم تما المعلقة، انا كندير بيديا باش كنعرف القياس هو هذاك. دابا غادي نردو هذا نديرو له الماء ونردوه يطيب، ونكمل المكونات الاخرى اللي غادي تكون مع الشيفلور باش غادي يتدار معاه. هانتوما معنا ما تزابيوش، يطيب. والشيفلور ها هو، هانتوما كيتسلق باش غادي نصفيه. ودابا ها هي الكماله ديال هذا الفيديو هذا. هانتوما درت فلفله حمراء وفلفله خضراء، هي شوية نسمه. طبعا المكونات شوية نيت البزار، شوية ديال الكمون، شوية ديال الخرقوم، شوية الشاونيه، شوية السكينجبير، وهاد مزيود اختيار الحر، ماشي لازم الحر، كاين اللي تياكلو وكاين اللي ما تياكلوش. هانتوما هادي التبزيره. طبعا هذا 4 كاس ديال الزيت، ها هو اش دايرين الزيت في الحمص. طبعا هذه مطيشه، ها هي حبه المطيشه. طبعا هاد البصله هذه غادي نديرها هنا في الكفتة، شفتوا ها هي في الكفتة، لحقاش ملي غيطيب هاد الشيفلور غنصفيه مزيان من الماء وغنخلطو مع هاد الخليط هذا. وهانتوما معانا، هانتوما مع الكفتة مع الشيفلور، وغادي نخلطو، وديك الساعات نتلاقاو ان شاء الله نكملو على ما يطيب لنا الشيفلور ويطيب الحمص، ونتلاقاو ان شاء الله. هانتوما معانا، هانتوما. ودابا غادي نديرو هنايا في الكفتة مع البصله، شفتوها ها هي، هاي. دابا غادي نديرها مع الكفتة، هانتوما شفتوها مع الكفتة غادي نديرها، وغادي نكورها وغادي نديرها في لاصوص طيب على ما يطيب لنا الحمص. هذه بالنسبة قلت لك الوليدات اللي ما تيبغيوش الشيفلور، كاينين حتى الناس كبار ما تيبغيوش الشيفلور، ولكن بهذه الطريقة غادي ياكلوه. دابا انا غادي نكورو، ها انتم، ها انتم. بهذه الطريقة. ها انتم شفتوا. طبعا ما بغيتش ندير الشاونيه هنا لان كاينه الشاونيه، كاينه في la sauce، كاينه في الحمص، ما بغيتش نزيد له. ها انت شفتوا هاد الاكلة راه زوينة والله العظيم، مع هاد البرد هذا هي اللي كتصلح سخونة. ها انتم شفتوا خوتي، ها انت مع الكفتة ولا مع la dinde ولا مع الكفتة نتاع الدجاج ولا المهم اي حاجة عندكم، اي حاجة ديروها معاها هكذا. ها انت المهم غادي طيب ان شاء الله ونتلاقاو ان شاء الله نوريكم كي غادي. ها انتم بهاد الطريقة. ها انت شتي ندير له الطحين هكذا كله، غندوز له الطحين. هانتوما خوتي انا كندير له الطحين. كنديروا له هكذا في la sauce، ها هي هانتوما بهاد الطريقة. وانتم اخوتي ما نطولوش عليكم الفيديو، هي طيب ان شاء الله ويطيب الحمص ونتلاقاو ان شاء الله. طابت هانت شو كي جات غزاله كتحمق، ها هي. وطبعا غادي نشدو هاد الحمص هذا وغادي نكبوه عليها. هانت شفتو، هانت هاد الحمص اللي طاب كنكبوه عليها، جات غزاله غزاله غزاله. هانتم انا قلت لكم الشيفلور لا ما تاكلوش الوليدات ولا شي انسان كبير ما تاكلوش، غادي ديروا له هاد الاكلة هادي هكذا ويعجبهم. هانتم كانت راه زوينة، راه سخونة في هذا البرد هذا، زوينة ما تشبعوش منها. وقبلوا عليا وهانتم اخوتي، وشكرا يا الغالين، شكرا. هانتم شتي كي كتجي فينا ما تشبعوش منها. شكرا يا الغالين. وها هي الاكلة ديالنا وجدات، كنتمنى تعجبكم وقبلوا عليا، وشكرا يا الغالين، شكرا يا الغالين. ليس امرا بل جوديه منكم يا الغالين، جوديه منكم. ها هي الاكلة ديال الشيفلور والكفته مع الحمص.